السلام عليكم الجمهور الكريم، وصباحكم بخير وعلى خير، وعيدكم مبارك سعيد كاملكم من طنجة عرفتوها. الله يخلي لكم الوالدين. لا ما نكملها انا، تنبارك لكم العيد. وبعدا رانا خنوخه ما كاينش، مشى عند اختي بات معاها البارح تما مع ولادها، ما جاش غير تهنيت منه باش ما يكون الصداع. وحنا راه خوت، والله يحفظكم والله يطول لكم العمر، ومبارك عليكم العواشر من طنجة الهضره في راسكم. بلا ما نكمل حيت غادي الاخرين تيقولوا لي الله يحمى راس درا، انا راه من طنجة للقويره ما مقروعش عليها. المهم اخوتي اش بغيت نقول لكم، الله يفاجئها عليكم والله يطول لكم عمركم، وراه عرفتكم تتبغوني واني باركت لكم من قلبي. الله يفاجئها على اي هو مغربي، الله يحفظه. ودوك الناس اللي في اوروبا حتى هما ما ننساهمش مساكن، الله يحفظهم والله يطول لهم العمر، وغادي تنبارك لهم رمضان. وحتى اللي ما جاش شاف والديه هي التليفون بحال يا شتيهم، الله يخليهم لك وما تسمع عليهم شي مرض خايب، المغاربه كاملهم. الله يطول لكم العمر والله يحفظكم والله يستر عليكم اخويا، وراه عزاز عليا. وانتم غادي نمشي باش تشوفوني مع من قاعد، الله يفاجئ عليكم. هنبقى عواشركم. السلام عليكم الجمهور، الكنز الله يخلي لكم حتى نتوما الوالدين، الله يحفظكم والله يطول لكم العمر، الله يحفظ لكم والديكم حتى نتوما. هذيك مشاه هي اللي عيدات معايا هي الحبيبه امي ويا لامي ما هي اغلى ما عندي ويا الحنينه الحبيبه امي الله يحفظكم الله يحفظكم الله يحفظكم تنتم ووالديكم ووالداتكم، الله يستر عليكم. امين امين، الله يعاونكم ويعينكم. امين امين، يا ربي يستر عليكم. امين، الله اللي تيحب ليا ولدي الله يرضي عليه، الله يستر عليه، الله يخرج ليه الامور على خير. امين امين امين، والحمد لله هذه هي الدعوات الخير وليداتي، تنفرح بكم كامله المغرب كله، وراني تنفرح ليه اللي تيبغي ليا ولدي. الله يحفظكم، تهلاو بمواتكم وتهلاو بوالديكم. الله يستر عليك، سمعتوا قال لكم تهلاو في الوالدين، اللي عنده شي ميمه يتهلا فيها، واللي عنده شي ميمه وباقي ليه حتى با يتهلا فيه، يجي كيلم كيلباس، ما يفارقش ويا عمرو خاب يعكر ليا انا، ما عمري غادي يخيب شي واحد في المغاربه. والله يحفظكم والديكم. حشفتوا سمحوا لي نشرب واحد الدقيقه. لا هي بسم الله. انا لا عزيز عليا الغرف تاع الطراب اخويا، حيت هاد الغرف تاع الطراب تفكرني فيه، دير فيه الماء وداك الماء تيتسيف، سبحان الله العلي العظيم، تتعاود تشربو في مذاق اخو، عقل على هاد الطراب اش غنقول لك، ديما يبغي تشرب خويا في هاد الغرف تاع الطراب، وهاد الغرف تاع الطراب تينسمو تيولي واحد الماء اخر زين. الله يحفظكم. الجنة وحق الله، لا الجنة ما كاينش المزاح، هادي انت نص على المغاربة. سمع الله يرضى عليك، الله يستر عليك، هاكا بنت المغرب، الله يرضى على الجمهور كله، هو راني ترضى عليه وتنستر عليه اللي تيحب ليا ولدي. اسمع انا مزوب لكم والله، الله يخلي لكم حتى نتوما الوالدين. بغيت نبكي ولكن بغيت نبكي من الداخل، هي حاجة وحدة حتى نتوما الوالدين هاكا، موت مع امك وباك ما تفوتهمش، راه يخرج لك الخير في وليداتك. سمعت قالت اخويا خصني نتاخر، الله يرضي عليك الله يستر عليك. بفضلكم بالفضل تاعكم، الله يرضي عليكم بلا ما نفسر لكم ولا نقول لكم شي حاجه، المغرب كله هو نفسر لكم حيت اخوتي راه تحبنا، الله يرضي عليه ويستر عليه. ما نتفق عليه حتى تفقني مع الموت، يتسبقني هي ولا نسبق انا، غير انا وي معاه شي حجه تنطلبها من عند الله يجيبها لي الله من عنده. تنطلبها تما الله لا حرمتنا. بغيت ما نطحمش انا امي ان شاء الله. ان شاء الله بكلام امي. مريض ونهزها ونمشي ونكافح باش معها ونجي معها، وديك الساعه بغيت تجي الموت تجي مرحبا بها. وتنطلبكم الله يحفظكم والله يحفظ لكم والديكم، لا لا يضغي لكم والديكم والمغاربه كاملهم بالوالدين بالخوت بكل شيء، الله ينقي عظامكم من المرض. الله ينقي عظامكم من المرض وهذا العيد، وتعيدوا وتعاودوا وتعيدوا وتعاودوا وتعيدوا وتعاودوا، راه مقدسين الوالدين. الله يفاجئ عليكم، الله يستر عليكم.
خويا بحرافك الله يستر عليكم والله يحفظكم. هذا وليد صغير الله يربحه والله يغنيه الله يرضي عليه الدعوة. واش مبروكة؟ الله يستر عليه. الله يحفظك. الجمهور واش مبروكة؟ هذا وليد صغير الله يرضي عليه الله يعطيك الغنى. هكا بغيتكم أنا المغاربة. هكا بغيتكم ما يكونش الخوت ما تكونوش مخاسمين للخوت حتى شي حاجة. لا كنتو مخاسمينها في هاد الوقت تتصالح بنادم. فهاد الشهر الغبران. وتقعدوا حتى نتوما مع والديكم ودوك اللي في اوروبا تيشوفوهم في التليفون ولا تهضروا معاهم الله يجيب لكم والديكم على خير وتجيو حتى نتوما عندهم بخير وعلى خير اوروبا كامله وحدنا ما تنساهم تحيه للجزائر ما حنا راه ملطان جا للكويره تحيه لخويا موسى نسيبنا تحيه للاردن كامله تنحييكم والله يحفظكم موسى خصك تجي اخويا بغيت نوجدك الكبده معناتها تاكل الكبده خضراء الله ليا فراسك اختي حيات الله يحفظك والله يخلي لك بنيتك كيليز ودينيز على بعاد الله يحفظكم الله يطول لكم العمر موسى تنموت عليك موسى وسلم لي على الوالده بالك لها العيد تعيدوا تعاودوا اخويا موسى الله يعاونك على نسيبي هذا الجمهور الله يحفظك اخويا وطلع ليا فراسك تحيه لخويا موسى ها هي تنموت عليك وجي للمغرب امي تتشوف فيك باي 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 اخويا موسى الله يعاونك كاملكم خوتي وتنبغيكم ودوك اللي تيقولوا تيكرهوني ولا تيهضروا فيا انا راه خوتي نتوما راه انا مسامح لكم بالدنيا وبالاخره سمعني كلشي بحال بحال كلشي بحال دار بويا لا اللي بوالدي ولا اللي بابا كلشي تنحب انا المغرب كلها هو الناس القدام باش تعرفنا ما كاين كلوزه والله يخلي لكم والديكم والله يحفظكم نخ نخ والله ما كاين وحق سيدي ربي الا فطرت بخير وعلى خير وقعدت مع امي بخير وعلى خير مشى عند اختي ما عندها الوليدات مشى بات معاها في الدار ما يجي حتى لوحده حتى لوقيت باش بغا يختي بوجهو عاد بغا يتم جاي وصير الله يحفظكم وعيدكم مبارك والله يخلي لكم والديكم هاني تنعاودها من طنجة للقويرة بيت لوالديكم الستر وبيت لبواتكم الستر وبيت لخوتكم النجاح وبيتكم تقري ولادكم عرسي ضربي ما تفرطوش في ولادكم باش ما دير ليه السوايع دخلوا دوك الاخرين اللي تيمشي ليه وتيخلصوا فيهم الفلوس حتى اللي ما عندوش يعطيه البركه ويدخل مسكين يقرا وما تخليوش ولادكم ما يقراو انا مزوق لكم في الله وانا راه مسامح امي امي ما كانتش قاريه ما كانت دايره والو ما عرفت ما قرات انا مسامح ليها لا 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 جيتهم هي للجامع انت يقراو الجامع دخلنا ليه والمدرسه مسكينه ما سوقات ليا والو ما دبا خلاها هي تلفات مع ولادها مسكين والله يخلي لكم الوالدين الله يرحمو الله يحفظو واللي مات الله يرحمو واللي باقي تا هو الله يرحمو ميت وحيد حنا راه خوت وحنا راه مسلمين وهكا غادي نبقاو غير انا نعاود نوصيكم اخويا اللي عنده شي ام وشي بط الله الله فيه عرس ربي راه تعطيه درهم ويعطيها لك الله مضوبله تعطيه 100 ريال لباك ولا امك غتبان لك مضوبله وحق سيد ربي اخويا قال لك تهلا في الميمه والاب وراه تنجى من العذاب تهلا في الميمه والاب وراه تنجى من العذاب والله تدك الجنه السلام عليكم الله يعاونكم اخوتي والله يحفظكم بغيت نموت عليكم هاك بزاف بلا طمع بلا والو تنموت عليكم حتى خوتي وتتبغيوني حتى انا تنموت عليكم الله يستر عليكم الله يعاونكم اخويا سيبوا الله يعاونكم الله